السلام عليكم خوتي العزاز. اليوم غادي تصوتوا عليا واش تحبوا نغني في 2021 ولا نسكت. والاراء ديالكم خوتي العزاز مهم بزاف عندي، مهم بزاف، لان الاراءات ديالكم يحترم عندي، يحترم. لهذا خوتي العزاز الله يخليكم، اللي حب يونس بني ملال يغني في 2021 يدير جيم، واللي ما حبنيش نغني ونسكت يكتب في التعليق صفر. اللي حبني نغني يدير جيم، واللي ما بغانيش نغني ما حبنيش نغني يدير صفر في التعليق. والاراء ديالكم مهم جدا اخوتي، الله يخليكم. قوموا بالتصويت لان 2021 قربات، وما بغيتش القرار ديالي يكون انا بوحدي، بغيت القرار ناخذه بالاراء ديالكم خوتي العزاز. وتحياتي، وراكم عزاز وراكم في القلب. وسمحوا لي بزاف على ما داز عليكم في 2020. سمحوا لي بزاف اخوتي على ما داز عليكم في 2020. والسلام عليكم. وما تنساوش اللي حب نغني في 2021 يدير جيم، يكليكي على جيم، واللي ما حبنيش نغني ونسكت يكتب صفر في التعليق. السلام عليكم خوتي العزاز. السلام عليكم خوتي العزاز. اليوم غادي تصوتوا عليا واش تحبوا نغني في 2021 ولا نسكت. والاراء ديالكم خوتي العزاز مهم بزاف عندي، مهم بزاف، لان الاراءات ديالكم يحترم عندي، يحترم. لهذا خوتي العزاز الله يخليكم، اللي حب يونس بني ملال يغني في 2021 يدير جيم، واللي ما حبنيش نغني ونسكت يكتب في التعليق صفر. اللي حبني نغني يدير جيم، واللي ما بغانيش نغني ما حبنيش نغني يدير صفر في التعليق. والاراء ديالكم مهم جدا اخوتي، الله يخليكم. قوموا بالتصويت لان 2021 قربات، وما بغيتش القرار ديالي يكون انا بوحدي، بغيت القرار ناخذه بالاراء ديالكم خوتي العزاز. وتحياتي، وراكم عزاز وراكم في القلب. وسمحوا لي بزاف على ما داز عليكم في 2020. سمحوا لي بزاف اخوتي على ما داز عليكم في 2020. والسلام عليكم. وما تنساوش اللي حب نغني في 2021 يدير جيم، يكليكي على جيم، واللي ما حبنيش نغني ونسكت يكتب صفر في التعليق. السلام عليكم خوتي العزاز. السلام عليكم خوتي العزاز. اليوم غادي تصوتوا عليا واش تحبوا نغني في 2021 ولا نسكت. والاراء ديالكم خوتي العزاز مهم بزاف عندي، مهم بزاف، لان الاراءات ديالكم يحترم عندي، يحترم. لهذا خوتي العزاز الله يخليكم، اللي حب يونس بني ملال يغني في 2021 يدير جيم، واللي ما حبنيش نغني ونسكت يكتب في التعليق صفر. اللي حبني نغني يدير جيم، واللي ما بغانيش نغني ما حبنيش نغني يدير صفر في التعليق. والاراء ديالكم مهم جدا اخوتي، الله يخليكم. قوموا بالتصويت لان 2021 قربات، وما بغيتش القرار ديالي يكون انا بوحدي، بغيت القرار ناخذه بالاراء ديالكم خوتي العزاز. وتحياتي، وراكم عزاز وراكم في القلب. وسمحوا لي بزاف على ما داز عليكم في 2020. سمحوا لي بزاف اخوتي على ما داز عليكم في 2020. والسلام عليكم. وما تنساوش اللي حب نغني في 2021
يدير جيم، يكليكي على جيم. واللي ما حبنيش نغني ونسكت يكتب صفر في التعليق. السلام عليكم خوتي العزاز. السلام عليكم خوتي العزاز. اليوم غادي تصوتوا عليا، واش تحبوا نغني في 2021 ولا نسكت؟ والاراء ديالكم خوتي العزاز مهم بزاف عندي، مهم بزاف، لان الاراءات ديالكم يحترم عندي، يحترم. لهذا خوتي العزاز الله يخليكم، اللي حب يونس بن ملال يغني في 2021 يدير جيم، واللي ما حبنيش نغني ونسكت يكتب في التعليق صفر. اللي حبني نغني يدير جيم، واللي ما بغانيش نغني، ما حبنيش نغني، يدير صفر في التعليق. والاراء ديالكم مهم جدا اخوتي، الله يخليكم. قوموا بالتصويت، لان 2021 قربات، وما بغيتش القرار ديالي يكون انا بوحدي، بغيت القرار ناخدو بالاراء ديالكم خوتي العزاز. وتحياتي، وراكم عزاز وراكم في القلب. وسمحوا لي بزاف على ما داز عليكم في 2020. سمحوا لي بزاف اخوتي على ما داز عليكم في 2020. والسلام عليكم. وما تنساوش اللي حب نغني في 2021 يدير جيم، يكليكي على جيم. واللي ما حبنيش نغني ونسكت يكتب صفر في التعليق. السلام عليكم خوتي العزاز. السلام عليكم خوتي العزاز. اليوم غادي تصوتوا عليا، واش تحبوا نغني في 2021 ولا نسكت؟ والاراء ديالكم خوتي العزاز مهم بزاف عندي، مهم بزاف، لان الاراءات ديالكم يحترم عندي، يحترم. لهذا خوتي العزاز الله يخليكم، اللي حب يونس بن ملال يغني في 2021 يدير جيم، واللي ما حبنيش نغني ونسكت يكتب في التعليق صفر. اللي حبني نغني يدير جيم، واللي ما بغانيش نغني، ما حبنيش نغني، يدير صفر في التعليق. والاراء ديالكم مهم جدا اخوتي، الله يخليكم. قوموا بالتصويت، لان 2021 قربات، وما بغيتش القرار ديالي يكون انا بوحدي، بغيت القرار ناخدو بالاراء ديالكم خوتي العزاز. وتحياتي، وراكم عزاز وراكم في القلب. وسمحوا لي بزاف على ما داز عليكم في 2020. سمحوا لي بزاف اخوتي على ما داز عليكم في 2020. والسلام عليكم. وما تنساوش اللي حب نغني في 2021 يدير جيم، يكليكي على جيم. واللي ما حبنيش نغني ونسكت يكتب صفر في التعليق. السلام عليكم خوتي العزاز. السلام عليكم خوتي العزاز. اليوم غادي تصوتوا عليا، واش تحبوا نغني في 2021 ولا نسكت؟ والاراء ديالكم خوتي العزاز مهم بزاف عندي، مهم بزاف، لان الاراءات ديالكم يحترم عندي، يحترم. لهذا خوتي العزاز الله يخليكم، اللي حب يونس بن ملال يغني في 2021 يدير جيم، واللي ما حبنيش نغني ونسكت يكتب في التعليق صفر. اللي حبني نغني يدير جيم، واللي ما بغانيش نغني، ما حبنيش نغني، يدير صفر في التعليق. والاراء ديالكم مهم جدا اخوتي، الله يخليكم. قوموا بالتصويت، لان 2021 قربات، وما بغيتش القرار ديالي يكون انا بوحدي، بغيت القرار ناخدو بالاراء ديالكم خوتي العزاز. وتحياتي، وراكم عزاز وراكم في القلب. وسمحوا لي بزاف على ما داز عليكم في 2020.
سمحوا لي بزاف اخوتي على ما داز عليكم في 2020. والسلام عليكم. وما تنساوش اللي حب نغني في 2021 يدير جيم، يكليكي على جيم، واللي ما حبنيش نغني ونسكت يكتب صفر في التعليق. السلام عليكم خوتي العزاز.